السلام عليكم. هنعمل النهاردة طريقة السجق البلدي، وإن شاء الله هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة زي اللي بنجيبه وأحسن كمان. تابع الفيديو للآخر وما تنسيش اللايك. هجيب صينية واحطها على النار أو طاسة أي حاجة عندك، وابتدي ان انا احط كده معلقتين كبار من الزيت مش اكتر من كده، وهنزل بالسجق بتاعي واديله تشويح. طبعا عارفين ان السجق بيبقى فيه نسبة دهون. هقلب واول ما تنزل كده الدهون من عليه، الدهون اللي عليه ديت هتسوي السجق نفسها. تمام. واول كده ما يخش في السوا، يعني هنسيبه كده بالظبط 80% من السوا، لان هنطلعه ونحط تاني. تمام. هقلب السجق بتاعه وخلاص كده هطلعه بنفس الصينية، وهنزل كده ببصلاية كبيرة مقطعاها جوانح او جوليان، وهنزل بيها بالشكل ده بنفس الصينية. هقلب اول ما تخش كده في البصلة تدبل معايا وتاخد كده لون ذهبي، هنزل كده باربع حبايات من الفلفل الالوان مقطعاهم مكعبات صغيرين، ولو عندك فلفل سبايسي انزلي بيه. عندي كمان نص معلقة صغيرة كده من الثوم المفروم. هقلب كده، واول ما ريحة الثوم تطلع هنزل بالسجق اللي انا طلعت بيه. هنزل بالسجق بالشكل ده واقلب. عندي كمان 4 حبات من الطماطم قطعتها كده زي ما هي، يعني ما شلتش اللحم اللي عليها، لان انا عايزه كده الصلصه بتاعت الطماطم تنزل كده وتاخد وتدي كده مع السجق. هقلب كده، اخليهم بقى كده يخشوا كده مع بعض. طبعا احنا عارفين ان السجق بيبقى مليان من التوابل، فاحنا لما نزود التوابل نزودها كده حاجات بسيطه مش كتير. تمام. هحط كده الملح المظبوط، وعندي نص معلقه كده من الفلفل الاسود، وكمان نص معلقه صغيره كده من الكزبره. وزي ما قلت لكم انا مش هحط توابل كتير، لان اوريدي السجق اللي انا جايباه متبل تتبيله حلوه جدا. بالنسبه للسجق اللي انا نزلت بيه نص كيلو. هقلب وبعد كده هغطيه عشان الصلصه الطماطم تبتدي كده تنزل ميتها وتسوي السجق. خلاص كده خلصنا. شلت الغطا وقفلت النار. شايفين؟ عايزه اقولك في الوقت ده ريحته تجنن. حاجه كده تعملها في البيت، نضيفه وبسيطه وسهله، وان شاء الله تطلع من ايدك زي العسل. لو وصلت لحد هنا متنسيش تعمل لايك واشتراك وتفعلي على علامه الكل عشان يوصلك كل جديد باذن الله. شايفين شكله حلو ازاي؟ عايزه اقولك طعمه وريحته حاجه كده ما شاء الله. اسيبكم في رعايه الله. مع السلامه.